السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كما كنتوا تشوفوا في الصورة، اليوم درت بسبوسة بمقادير مضبوطة وقليلة تاني، احلى بسبوسة وابن بسبوسة. ان شاء الله برك تعجبكم وتجربوها وتدخلوا لي في les commentaires. جات خفيفة لداخل، جات مقطنة، جات مشربة، هكذا نديروها القهوة تاع العشية ولا القهوة تاع الصباح. ما نطولش عليكم، جوزوا مع بعض نشوفوا المقادير. هنا عندي 5 بيض، 5 حبيبات بيض، عندي l'extrait تاع القارص، عندي كاس حليب، عندي كاس غير ربع سكر، عندي كاس زيت، كاس سميد moyen، كاس فرينة، زوج خميرة كيميائية، عندي la vanille، قريصة ملح، وعندي القارص و zeste تاع القارص. دوك نسبقو نديرو الشربات باش طيب وتبرد. عندي زوج كيلات سكر، نزيد فوقهم 4 كيلات ماء. donc كل كاس سكر يقابلوه زوج كيسان ماء. donc درت زوج كيسان سكر، donc ندير 4 ماء. voilà، هذا الثالث، ونزيد الرابع، نخلط مليح avec un fouet، نخلط كامل هذاك السكر لازم يذوب. نفرغو في كسرونه وندير له deux tranches تاع القارص ونديرو يغلي. كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفيه. voilà، نحبط كامل هذاك السكر اللي قعد، ندير له شوية ما ونحبطو. voilà، غير شوية. قلت لكم نديرو يغلي 10 دقائق، كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفيه. نخلطو مليح هذاك السكر باش يذوب. voilà، هاوليك les tranches تاع القارص ونديرو يطيب فوق النار. هنا دوك نجوزو نديرو البسبوسه. عندي 5 بيض نكون خرجتهم من قبل. voilà، 5. نكسر هذاك البيض à l'aide d'un fouet، نكسرو غير شوية هذاك le jaune هذاك. voilà، هكذا. دوك نزيد له la vanille وقريصه ملح، une bonne cuillère تاع la vanille باش نحو ريحه البيض. نخلط تاني كل شيء، ما نسحقو ni batteur ni والو، غير هذاك un fouet حنا خدمنا خدمتنا. هنا عندي كاس غير ربع سكر. في الحلاوة جات juste parce que الشربات حلوه، donc لازم نقصو شوية في البسبوسه. نحرك هذاك السكر مليح حتى نحسو داب لداخل مع البيض. عندي كاس زيت، الزيت نروح ليه غير بالعقل كيما نطلعوا la mayonnaise. voilà، ندير شوية ونخلط، ندير شوية حتى نكمل الكمية تاع الزيت اللي عندي. voilà، نروح له غير بالعقل. voilà، هاني كملتو. دوك نزيد كاس حليب، الحليب normal ما يكونش بارد من الثلاجة وما يكونش سخون، tiède normal. voilà، نخدم مليح هذاك، ندخل مليح هذيك الزيت في السكر والبيض. قلت نزيد هنا الكاس تاع الحليب، نزيد نخلط مليح. voilà، دوك نجيب السميد. هنا عندي كاس سميد moyen وكاس فرينه. كنت déjà درت معكم بسبوسه درتها ب la noix de coco، نخليها لكم في صندوق الوصف ان شاء الله. voilà، دخلت هذاك السميد خلطتهم مليح. دوك نزيد كاس فرينه وزوج اكياس خميره كيميائية، donc 20 غرام. نخلط كامل هذوك المكونات مع بعض، نزيد ندخل فرينه ولا la levure كامل. مع الاول جينا شوية نحسوها شوية جارية، نخلوها تريح واحد 5 دقائق، le temps اللي هذاك السميد يشرب هذوك السوائل. هنا زدت un zeste de citron وزدت شوية l'extrait تاع القارص باش يمد بنا. نخلط كل شيء قلت لكم ونخليها واحد 5 دقائق تريح. هاكو تشوفوا جارية، دوك 5 دقائق تعاودوا تشوفوها ثقيلة شوية. صدقوني هاد البسبوسه تجي روعه في البنه، جاتني vraiment très très bien. شوفوا هنا كي تقال le mélange هذاك. voilà، دوك نحي le fouet. حطيت un pyrex، درت له شوية la margarine وغبرته بالفارينه. دوك نفرغ هذاك le mélange تاع البسبوسه كامل، نسقم لها la surface تاعها ونديرها طيب كيما نطيبوا الموسكوتشو. كي نشوفوها حمارت ندخلوا الموس، الا خرج ناشف c'est bon البسبوسه تاعنا هي طايبه. voilà، هاي ليك دوك نديرها طيب. هاي ليك هنا بسبوسه تاعنا من بعد ما طابت، خدات une belle couleur dorée. هاي ليك الشربات، نحي هادوك les tranches تاع القارص. قلت لكم لازم وحده فيهم تكون باردة، comme سبقنا بالشربات donc forcément الشربات هي باردة والبسبوسه هي سخونة. راكو تشوفوا كل ما نفرغ فوقها الشربات تشربها، donc مازال تسحق. المهم نديرو كامل كمية، voilà نكملها كامل، voilà ونخليها تشرب في غردها، تشرب وتبرد en même temps. التزيين كل واحد يزين كيما حب، انا درت هاد les cerises confites وكل وحده دير واش حبت. دوك نشوفوها في طبق التقديم. هاي لك هنا البسبوسه، صدقوني جات روعه، جات vraiment éponge لداخل وجات عالية. ان شاء الله برك تجربوها وتعجبكم وتخلوا لي في les commentaires. Voilà كيما نقول لكم à chaque fois، ما تنساونيش ب les j'aime، plus de partage باش القناة تاعنا تطلع شوية. نتلاقاو في وصفات واحد اخرين، في فيديوهات واحد اخرين. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وان شاء الله ربي يفارقنا بلا ذنوب. سلام.